حلوة المعلكه ديال الدقيقة 90 كتجي لذيذة بزاف. جميع التفاصيل والمكونات بالتدقيق غتلقاوها اسفل الفيديو. كتجي معلكه ولذيذه وهشيشه، فغنشارك معكم حتى الطريقة باش ما تقصحش ليكم، والمدة ديال الطياب ديالها هو اللي غيخليها ما تقصحش ليكم. عندي 500 غرام ديال كاوكاو اللي مصهد ما يكونش محمر، كاس ديال السكر اللي طحنته غير واحد شوية، كاس ديال الكوك يكون طالق الزيت ديالو، كيس ديال الفانيلا، جوج معالق كبار ديال المربى ممكن تعوضوه بالعسل او لا الكليكوز، معلقه كبيرة ديال الزبدة باش تحافظ على الطراوه ديالها. وكنخلط جميع هاد العناصر. كنزيد 3 معالق ديال الزيت اللي يكونوا كبار، جوج معالق كبار ديال الكاكاو مر. كنخلط جميع هاد العناصر حتى يندمجوا. عاد كنزيد كيس اولا نصف كيس ديال زهره البرتقال اللي كتعطي واحد النسمه زوينة مع شوية ديال القرفه. كنزيد كيس ونصف من خميره الحلويات وملعقه كبيرة من النشا باش ما تسيحش لكم في الفران. واحتاجيت 3 ديال البيضات بالضبط في هاد الكمية ديال الكاوكاو، تقدروا تحتاجوا اقل. البيض كتضيفوه بالتدريج حتى كيتجمع العجين وكيبقى شوية يتلصق في اليدين. كندير شوية ديال المزهر في يدي عاد كنكورهم وكنديرهم في سكر glacé spécial، كنضغط عليهم شوية بيدي عاد كندخلهم الفران. مده الطهي غتلقاوها اسفل الفيديو.